أوه، سمعتوا واش راح يديروا في مطار هواري الجزائر، مطار العاصمة هواري بومدين؟ سمعتوا واش راح يديروا؟ خاوتي، شوفوا هذا الفيديو اللي هدرت لكم عليه في اورلي على Transavia. Transavia خاوتي، هادو ما هاد les bornes هادو ولا les machines ولا تجي لهنا وحدك تخرج carte d'accès. Eh ben ça fait plaisir، راح يديروا la même chose في هواري بومدين خاوتي العزاز. الله اعلم سمعوني انا ولا كانوا ناويين من الاول، ما على باليش. لي على بالو يقول لنا. L'article هاولي كان خاوتي، شوفوا، يقراو français. المهم حاجة مليحه، تنقص الزحمة الزحمة الزحمه. Surtout الا كملوا في ال programme تاع ال vol sans bagage، عندك ال droit juste تاع 10 à main هذيك، t'as pas le droit de faire l'accueil باش تخرج la carte d'accès en deux trois étapes، تامبريميها وحدك وتجوز. المهم ربي يوفق.